بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يشرفني التقدم لمشجعي اتحاد عنابة بهذا الجديد المتمثل في التعيين الرسمي للطاقم الفني اللي راح يتكون من رشيد ترعي مدرب رئيسي، الازهر الجيمي المدرب المساعد، مهدي بن عبد القادر مدرب الحراس، ابراهيم حداد محاضر بدني، وكذلك عيننا سليم الخليفي DTS يعني مدير تقني رياضي. هذه خطوة أولى، والمرحلة القادمة راح تكون ضبط تعداد اللاعبين في يعني الأسبوع القادم، يعني من الأربعاء إن شاء الله راح يجونا عدة لاعبين وراح نقدموهم يعني للجمهور تاعنا الكريم اللي متعطش، c'est normal باش يشوف les joueurs اللي راح يمدوا إضافة للاتحاد عنابة. ونقول لكم أي جديد سنوافيكم به في حينه، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.